شاش راسي قمت اغني واتثنى، واحمد الله يوم ربي لي عطاني، ارسلوا الدعوات رد العلم عنا. ام خالد جات تزف احلى التهاني، يا نجوم ملكة الغالي تهنى، بلغوا في فرحتي قصي وداني، والله ان اليوم هذا اللي تمنى، يوم محمد كتب عقد القراني. يا نجوم الملكة الغالي تهنى، بلغوه بفرحتي قاصي وداني، والله ان اليوم هذا اللي تمنى، يوم محمد كتب عقد القران. يا نجوم ملكة الغالي تهنى، بلغوه في فرحتي قصي وداني، والله ان اليوم هذا اللي تمنى، يوم محمد كتب عقد القراني. شاش راسي قمت اغني واتثنى، واحمد الله يوم ربي لي عطاني، ارسلوا الدعوات ردوا العلم عنا، ام خالد جات تزف احلى التهاني. يا نجوم ملكة الغالي تهنى، بلغوا في فرحتي قصي وداني، والله ان اليوم هذا اللي تمنى، يوم محمد كتب عقد القراني. يا نجوم الملكة الغالي تهنى، بلغوه بفرحتي قاصي وداني، والله ان اليوم هذا اللي تمنى، يوم محمد كتب عقد القران. يا نجوم ملكة الغالي تهنى، بلغوا في فرحتي قصي وداني، والله ان اليوم هذا اللي تمنى، يوم محمد كتب عقد القراني.